انا ما عنديش مشكله انك تصلي، انت اللي عندك مشكله ان انا ما بصليش. انا ما عنديش مشكله ان انت تصوم، انت اللي عندك مشكله ان انا ما بصومش. انا ما عنديش مشكله تلبسي خيمه، بس انت عندك مشكله ان مراتي تلبس ميني جيب. فعشان كده مش هسمح لك بقى تلبسي البوركين. ما انا مش هديك شيء مجاني. وانا قلت في فيديو كده، كان لقاء مع سام من فتره، انا اذكى من ان انا اقع في هذا الفخ. احمد سامي مش مع الحريه، طب ليه ما بتتكلمش على حريه المراه في ارتداء البوركيني؟ ايها المدلس، في واحده في مصر بتقلع الحجاب بالغصب؟ لا، انا مش بقول ان كل اللي بيرتدوا الحجاب بيرتدوه غصبا، بس كتير منهم بيرتدوه غصبا مش عن اقتناع. فانا منشغل بهذه المساله. مساحات الشواطئ المتاحه للسيدات المصريات الفاضلات المحترمات ان هم يلبسوا بكيني اكتر، ولا شواطئ الفلاحين اللي بيسود فيها البوركيني؟ فانا عايز ازود مساحه الشواطئ دي. هي كده المعركه كده، مش هديك حاجه مجانيه. وخدوا بالكم الخطاب ده، الاسلاميين في تنظيراتهم عن النقاب والحجاب وممارساتهم كانوا قبل 10 سنين بيتبنوا خطاب ايه؟ النص. قال الله وقال الرسول، ويشتغل عليك بخطاب الايه؟ الاستلاب والاستقواء اللي قلته. النهارده لما الموجه عاليه بيقول لك ايه؟ الحريه. مش انت مع الحريه يا احمد سامر؟ مع الحريه. طب ليه ما بتدافعش عن النقاب وما بتدافعش عن بتاع؟ لا، ما حضرتك انا مش عبيط زي العلمانيين المصريين، مش انا. لما تحترمني وتحترم اختياري وما تزايدش عليا، ما تكفرنيش وما تمارسش عليا اي تشويه اجتماعي، ساعتها نقدر نعيش مع بعض باحترام. سيب دقنك، ما تسيبش دقنك، تقصر جلابيتك، تلبس زعبوط، تلبس دورنيطه، تلبس قميص، ما عنديش مشكله. لكن طول ما انت بتشوفني وتشيطني وتطعن في اخلاقي وفي شرفي وفي انتمائي وفي وطنيتي عشان انا لابس سلسله، ولا عشان انا مؤمن بالحريات وحريه الاعتقاد، لن اترك لك مساحه ولن اضع يدي في يدك ابدا. انت عدو للحضاره وعدو للتقدم وعدو للبلد.